سلام، مرحبا بكم في قناتي cuisine ام هيثم للوصفات السهلة. في ال moule الاسطوري مسكوتشو مشرب بنة خبز الباي، بصح هو ماهوش خبز باي وماشي بسبوسه، مشربه بشربة كراميل. ونقول لكم بقاو معايا للنهاية تشوفوا الوصفة. كاس سكر نكرملوه، نزيدو عليه زوج كيسان تاع ما و tranche تاع ليم، نخلوه كي يغلي نقصو عليه 10 دقائق ونطفو. هنا تكون الشربات تاعنا وجدت ونخلوها تبرد. نجي هنايا نجيب زوج حبات تاع بيض وزوج مغارف تاع سكر. الناس اللي ما تبغيش الحلاوة بزاف ديروا غير مغرف ولا مغرف ونص، رشه تاع ملح، شوية تاع la vanille. هنا نخلط مليح حتى شوية وين يذوب لنا السكر. نزيد 3 مغارف تاع دهان دايب، تقدروا تعوضوه بثلاث مغارف تاع زيت عادي جدا. هنا نخلط مليح حتى وين يدخل الدهان مع البيض. نزيد عليه 5 مغارف تاع كاوكاو مرحي في الخشين، كاوكاو هنا محمر محمص. الناس اللي تبغيه شوية ابيض ديرة، بصح الذوق يختلف كي يكون محمص يعطينا بنه شابه. نزيد عليه 5 مغارف تاع خبز مرحي la chapelure، هنا 5 مغارف ونص paquet تاع خميره الحلويات، ما يقارب نص مغرف تاع قهوة. هنا نخلط مليح الخليط تاعي ونزيد عليه كاس تاع حليب ناقص صبع، نخلطه. ومن بعد نجيب ال moule الاسطوري تاعنا ندهنه بشوية تاع دهان ونفرغ الخليط تاعي. هنا نفرغه يجي نيشان في العبر. المقادير راهي هنا مضبوطة، ما تجيكم طالعه بزاف ما تجيكم مهوده بزاف. هنايا نفرغ كاع الخليط تاعي نكمله، نخبط هنايا ال plat على ال potager باش يجيني كاع متساوي، ما تجيش جهة طالعه وجهه مهوده. ندخله للكوشه، نقص عليه من تحت، كي نشوف الحواشي تاعو كاع حمارو نشعل من الفوق. هنا ال plat تاعنا خرجته وهو حامي، سقيته هنايا كاع بالشربات. هنا الشربات كملتها كامل ما بقاليش منها، جات مضبوطة مع ال plat ومشربه حتى للجنب. هنا راني قسمتها قدامكم وتشوفوا القوام تاعها كيفاش يكون. كانت هذه الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، نتلاقاو في وصفة سهلة وفي فيديو جديد. سلام.